لو إني متت كنت جنب أبوي كان أحسن لي، كنت جنب أهلي. بس ما لحقتهم لأبوي. حاسس إنه عايشين نحن بحلم، بكابوس. لا حول ولا قوة إلا بالله. هلا ما عم تدخل ببالي. احكي لي ليش قعدوا؟ والله أبوي وأبو أمي توفوا، أبوي توفى وأمي بالمشفى، أمي كسرت إجرها وفي كسر بظهرها وبإيدها. مين غيرهم كان بالبيت وتصوب؟ بس أمي وأبوي كانوا هون بالبيت. أنا وقت اللي توفوا أمي أبوي وكانت أمي هون، ما كنت على الحدود، ما كنت هون، كنت عم اشتغل مع واحد هونيك بالأراضي على الحدود. شو حكوا لك، شو صار؟ حكوا لي إنه إجا أخوي، في أخوي بيرك هون بأرمناز، عند اللي إجا التقوا فيهم تحت منزلين أمي، كمل معهم على المشفى، ودى أمي ورجع لقى أبوي ميت، لقى عصيان بالحجر فوق. وين كانوا قاعدين؟ فوق كانوا قاعدين. بهذاك المكان؟ ايه فوق، طابق فوق الفوقاني. شو أصعب شيء صار بهالمأساة؟ شو أصعب شيء هيك بيعذبك وبيحسسك إنه ما كنت جنبهم؟ إنه ما كنت جنب أبوي وقت اللي توفى. صار لي زمان ما شفته. صار لك ما شفته؟ صار لي شي 4 شهور أو 5 شهور.